What's this? كثير كثير، شوفوا كيف كثير مليحة. عم نعمل ما تشوفي، عم نعمل وين شهرة والله ما تشوفوا ما تشوفينا نعملها هيك ويسألنا شو عم تعملوا، شو عم نعمل إلها هيك. أنا الحمد لله أنا ليش شفتي حالي؟ السلام عليكم، مرحبا بكم في لعبة من سيربح الصندوق. الصندوق فيه شيء مجهول، واللي راح يفوز في لعبة الحبار هذه. معليش السكر تحرق لنا، بصح معليش، المهم المشاركة به، ما حبيتش نزيد نعمل سكر آخر. اللي يقدر يقص هذا الشكل، شكل القلب، راح يفوز بالصندوق هذا. يا ترى مين راح يربح صندوق؟ رورو، ديدا أو ديدو؟ هاي ولهنا رورو بدات تقشر في الحبة تاعها. من الأفضل إنك تستعملي المساك يا رورو. ترى نشوف حبتك. صعب. شوفوا السكر كيف، معليش كملوا، المهمة صعبة بس كملوا. ترى وري شكلك دودو ديدا. خايفة بخسر. ايش بيك تحكي بالسوري؟ ديدو هاو يكمل في المهمة تاعو، بصح لازم محمد هبط الحبة تاعك. شوفوا guys، وري لي الشكل تاعك. وين اللي ربح في اللعبة هو دعاء. ترى دوري guys، نشوفكم. ها دعاء ربحت في لعبة من سيربح الصندوق. كمل كمل محمد، نروح لرورو. ترى نشوف الشكل تاعك، وريني لنا في الكاميرا مليح. ها القلب مزيان. يا محمد انا تكسرت له شوية. تكسرت لك، بصح مانيش حابة نكسرو. اللي مش راح يربح الصندوق اكيد راح يربح حاجة اخرى. اوه ها الشكل الفائز معنا، وري مليح هاك، وري الشكل في الكاميرا. معليش، بصح الفائز معنا هو اللي ربح في الاول، راح تتقاسموا الجائزة. لا لا لا، ودي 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 ودي، ما تعطوني شكل صعيب خلاص. لا يوجد روح رياضية ابدا. يا رحمه بصح انتي اللي اخترتي. يا بصح ودي صعيب. راح تتقاسموا معايا بعضاكم الحلوى. ايش فيها؟ بصح هي لو دعاء خسرت كانت راح تبارك لك بكل روح رياضية يا رحمه. تقول لك ندي هنايا وحدي، ما تقول لكش ند منه. لا لا لا، هذه مش عقلية، لازم يكون عندك الروح الرياضية يا رحمه. صح. شبيه غدوه نعاودوها. يلا ما تغضبيش، ما تغضبي يا اخي، انت اللي اخترتي. غدوه ندي انا هذه. واللي ربح الصندوق هو دعاء. شوفوا الجائزة اللي في الصندوق، جائزة الكورنيطه. يلا بغسل ايديا وبجي. تمام. وهيك بتكون حلقتنا الأولى للتحديات انتهت. من سيربح الصندوق المرة الجاية؟ هذه صعيبة. هما خلاص لعبوا وتسلاوا وربحوا الجائزة، وأنا راح نغسل الأواني أكيد. يلا bye guys، قول لهم محمد bye bye. bye bye. خسرت. bye، قول لهم حطوا like. حطوا like واشتراك وخلاص. bye.